السلام عليكم، معكم خلودي أو خلودي جيمز. طبعا هذا المقطع الثاني، أنا نزلت مقطع قبل ساعة وقلت لكم كل يومين مقطع. طبعا راح تيجي معانا الحين اختي ننو. طبعا راح نسوي معاها التحدي اختي، وطبعا التحدي هذا اللي اسمه وور هيد تحدي، يعني الحلاوة حامض حيل، حامض حامض حامض. وطبعا هذه الحلاوة يكون فيها حامض حيل وايد. وطبعا التحدي ان انا هني عندي 4 واختي ننو عندها 4. شوفون. طبعا التحدي راح يكون اللي اول واحد يخلصهم هو الفايز. الحلاوة يكون فيه يعني حموضة وايد، واول واحد يخلصهم هو الفايز. لانه في عقاب ولا ما في عقاب؟ في عقاب. الفايز شنو يسوي؟ يحكم على ثاني العقاب، صح؟ وطبعا مثل ما هي قالت في عقاب وانا ما كان سألتها، هي قالت في عقاب وانا ما شغل. طبعا العقاب ما راح يكون في نفس الفيديو الثاني، باكر العقاب يكون. ويا هذا، وبسم الله جو. يلا فتشي، فتشيته قبلي. انا الحين ما فتشيت. عمض حمض. حمض. راح قلت حق اختي لانه اذا راحت الحموضة تاكلها. الحموضة شباب نخليهم 3 والله وايد حامض. كلي خلاص كلي، لا تنطريني، هذا تحدي. حامض حمض. صار زين. أخذ تقول والله ما صار زين. المفروض كله آخر شي. شباب نخليها أسهل. إذا خلصت راحت الحموضة حطيها مني. تمام شباب، عشان لا يتأخر يعني وقت، يعني لازم. بعدين راح ناكله. يقول صراف راح ناكله. هذا آخر حلاوة بين أنا وياها. أول واحد يخلص يقول أنا خلصت وفزت. خلاص بس أنا والله في وايد حمض هذي. وثاني والله هذي في وايد. نتفلها. خلصت الحموضة. لا. يا أخي سمحت لي. رحت الموضة. كويس راحت. ما يحب الحموضة. الحين عشان عادي. راح تحكم عليه العقاب. راح اقطع. لا ليه عذيب. طيب ما شاف. وبس كان معكم خلودي او خلودي جيمز، مع السلامة، بيس.